السلام عليكم. Colmi P68 هي احسن ساعة ذكية ممكن تجيبها من AliExpress بلا ديوانه، بلا مصاريف اضافيه. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف. Colmi P68 هي واحد المكانة كتجي بشاشة AMOLED، يعني affichage مفرقع ما كاينش بحالو. بالنسبة la charge كدي 15 يوم، يعني بزاف. وهذه احسن مكانه ممكن تلبسها في يدك، لا شكلا ولا مضمونا. الخدمة ديالها السلاسه، فيها المكالمات، تحسب les calories، دقات القلب، النعاس ديالك، sport، فيها بزاف ديال les options اللي ممكن يفيدوك بزاف في الحياة اليومية ديالك. غادي نحلوها دابا نشوفوها. جميلة. انا نيت دابا غادي نلبسها نشوفها كيفاش كتجي في اليد. نشعلوها، هي شعلات. ال tactile ديالها خطير جدا، يعني كتحكم فيه كيما بغيتي. بغيتي تزيد الاضاءة، les options اللي كاينين فيها. احسن مكانه ممكن تاخذ من AliExpress، وكتبان ساعة لوكس، كتبان ساعة haut de gamme. المهم اللي بغاها انا نخلي لكم ال lien ديالها في تيليجرام. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف.